Don't pick up the phone. You know he's only calling 'cause he's drunk and alone too. Armani Moschino, if you're the supreme, then it is what I could eat. Where should we run to? We got the world in our hands, so we're ready to Now she play. popping that Valentino. Ain't no telling me no. كايت واحد الرياضه ساهله، هذاك الشيء علاش كلشي الناس جميع الاعمار صغار كبار كاع الناس كيبغيو يتعلموها، حيت هي اسهل رياضه بارابور مع لي سبور الاخرين. ويند سيرف تقدر اي واحد يتعلمها معاه، هي ماشي فيزيك، هي تكنيك، خاصك غير تفهم هذيك الكايت كيفاش طيرها، كيفاش تحركها، صافي كيفاش تجلسي على الماء ودغيا هذاك الشيء. ان سيمين قادك تولي انديبوندون، قاد الواحد باش يولي انديبوندون. هذه الرياضه تقدر بحال لا كوندويت، هي خطيره بزاف، الا احترمنا القواعد راه ترونكيل، ما عمر شي واحد يوقع ليه شي مشكل. وإلا كنت راه بنادم ما احترمش قواعد كتقول لي ما ديرش هذه ويديرها، يقدر يبليسي راسو. لي زوروبيان اللي كيجيو لنا اكثر من المغاربه، كاع الناس على من اوروبا اللي كيجيو لنا اكثر بزاف، راه كاينين شي 90 ولا 95% تاع كاع الناس اللي كيتعلموا هنا الكايت سيرف كاملين من اوروبا. اول حصه في الكايت كدوز ديما بحال هكا في الرمله، حيت كيكونوا بنادم باقي يلاه خاصو مازال يتعلم يكونترولي ديك الكايت، وخاصو يتعلم سيستيم سيكوريتي وبروسيدور سيكوريتي وعلى الريح وعلى البحر وعلى كاينين بزاف انواع سبورت. من بعد بنادم كيتعلم مزيان يكونترولي ديك الكايت، كيجي السيسيون الثانيه اللي كتكون في الماء، ولكن بلا لا بلونش، كيتعلم بنادم غير يكونترولي ديك الكايت في الماء وكيفاش يعوم معاها، وإلا طاحت ليه في الماء كيفاش يهزها، وإلا تقلبات كيفاش يدورها، وكيفاش يتعامل مع الكايت في الماء بلا بلانش. هنايا البيجي بالنسبه للكليان شويه طالع، علاش؟ حيت هنايا الداخله كلشي امبورتي، ما كايناش شي حاجه هنا في الداخله، كلشي كيجي من الفوق ولا من الاوروب كاع. وهنايا على سبوت حيت ساهل وديجا باش تشد بلاصه، داكشي علاش البيجي طالع، داكشي علاش شويه الثمن لي بري تاع لي كور شويه طالع، ولكن حيت كي ساميريت سبوت ساهل، الريح ساسور توت لاني، الجو زوين، الرياضه ساهله، والماتيريال اخر العام. بالنسبه للاثمنه تقدر السومي بريفي هي يعني نصف خاص، يعني جوج الناس كيكونوا مع مونيتور واحد كيكونوا ما بين هذيك 1500 درهم حتى 2000 درهم على حساب ليكول. بالنسبه ل 1500 حتى 2000 درهم هادو بالنسبه لي زوتيل اللي عندهم اللوكال، لي زوتيل اللي كاينين في اللاغون وهذوك لي كوم سيرتو كتكون واصله ل 2000 درهم غير ساعتين سومي بريفي، يعني ساعتين فقط كتمشي مع مونيتور، جوج الناس مع مونيتور كيشرح لهم ساعتين صافي. الا بيتي اكثر من ساعتين يعني راه 1500 ولا 2000 درهم راه مدوبله. 2000 درهم كتكون غالبا بريفي، يعني 1 تو 1 تيتشين مع المونيتور ديالك. سينو سومي بريفي كيكونوا جوج الناس عندهم مونيتور، وكل واحد كيكون عنده الماتيريال. من بعد في الاول كيكونوا كيبارطاجيو ماتيريال واحد، حيت كيكونوا يلاه كيتعلموا اول حصه. اللي كاين جروب عاوتاني كاينين كيكونوا حتى 4 بيرسون ماكس، حيت من بعد ملي كيكثر العدد كتطيح الكاليتي تاع الكور بزاف، بنادم ما كيبقى يتعلم والو، حيت خصك تسنى نوبتك بما كلشي يجرب، عاد كتوصل نوبتك يعني الوقت كيضيع ساعتين ولا ساعتين ونص، كتمشي وانت يلاه درتي شي 3 تونتاتيف ولا 4 تونتاتيف ماكس. بالنسبه للثمن هذيك 1500 2000 تقدر تنقص، وكاين حتى القل كاع من 1000 درهم. هذه بالنسبه كاين واحد نوع اخر تاع لي زيكول اللي هما لي زيكول موبيل، يعني الطوموبيل والماتيريال ما عندهمش لوكالتهم، يعني كيديبلاصاو من المدينه، كيديبلاصاو هما لي كليون ديالهم وكيمشيو لاغون كيعلموهم وكيرجعوا. هادو كيكونوا تما الثمن تاعهم ناقص شويه. Mon mari et mon fils, ils font du kitesurf depuis très très longtemps, et moi j'avais toujours dit moi non, je le ferai, je l'essayerai jamais. Et je connais le kitesurf de Tarifa, de Bonaire et de Corsica, et ici c'était la première fois que je pensais ouais, je vais l'essayer, et ça me plut. Bon, c'était seulement le premier jour, mais je me sens à l'aise. Ismaël il est super bien, super simple.
عاد غالبيه الناس في الحصه الثالثه كتعطيه البلانشا كتبدا يبدا يتعلم يجليسي يدير الواتر ستارت.